نشري الماء من البحر وما نشريش حلوة الموندولين ب7000. يا خوتي بغاو ياكلونا من عينينا، وانا قادرة نوجدها غير في الدار، مكونات سهلة اقتصادية. تبعي معايا الوصفة راح تقلشي بها وليدك. وللوصفة البنينة تاعنا رايحين نحتاجو 125 غرام مارغرين، 3 مغارف كبار سكر glacé، بياض بيضاء، la vanille. خلطوهم مليح مليح حتى يولي لي هذاك الخليط ابيض، وروحوا زيدوا له الفرينة. وهذا واش تحتاجوا في الوصفة البنينه تاعكم. الفرينة زيدوا تدريجيا حتى تتحصلوا على العجينة شوية يابسة بهذا الشكل. من بعد راح نجيبوا papier cuisson نحلوا عليه العجينة تاعنا، حلوها ماشي خشينه بزاف وماشي رقيقه، اعدلوها ومن بعد وليو روحوا قطعوها. تحبوا ديروهم صغار، تحبوا ديروهم كبار، انا درتهم شوية كبار باه ناكلوا نستبنن. قطعتها كيما راكم تشوفوا. من بعد وليت رحت دخلتها الفرن يكون سخون مسبقا على درجه حرارة 180، حمرتها مليح مليح من تحت ومن الفوق، ونزيدو نقطعوها ونحطوها بجهة. ونروحوا نجيبوا دوكا الحشو البنين تاعنا، وباش تجيكم السوا سوا كيما المشريه روحي جيبي طاملي حليب محلى مركز، راح يعطيكم واحد البنه كيما الموندولين سوا سوا. نروحوا دوكا نشكلوها كيما حبينا، حبيتو ديروا كيما درت انا ولا ديروها عادي كيما الموندولين هكذا. انا حبيتها مشخشخه خاطر نحب هذاك الذوق تاع الطاملي. من بعد نجيبوا شوكولا بالحليب، زدت لها شوية زيت، ونروحوا نكلاسيو هذيك الحلوة تاعنا. وشوفوا شحال سهلة وبنينه، جربوها على ضمانتي ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وتخلي لي تعليقك الجميل كما موالفين. ابعثيها لصاحبتك والسلام.